برحب بحضراتكم من جديد، وزي ما قلنا ان فقرتنا النهارده هتكون عن الخيانه. ويعني في بعض البديهيات اللي بقت معروفه ان الزوج بيبقى الاكثر او الرجل بيبقى هو الاكثر خيانه عن الزوجه، نتيجه لعاداتنا لتقاليدنا، لكون الراجل اصلا يعني سهل انه يخون اسرع من المراه. ده هنحاول نعرف السبب ايه وازاي نكتشف ده مع استشاري طبعا الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه الدكتور احمد عماره. اهلا بك يا دكتور. اهلا بك. اهلا وسهلا. هو فعلا يعني ما يقال من البديهيات ان الرجل يعني هو دائما الاميل والاسرع الى الخيانه، ده صحيح؟ لو تحرينا الدقه في المصطلحات، في 4 مصطلحات: في ذكر وانثى، وفي رجل، رجال ونساء. ففي من الذكور رجال، وفي من الذكور نساء، وفي من الإناث رجال، وفي من الإناث نساء. لخبطتك؟ لا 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 لا، هي كلمات ليها معنى بصراحة. أيوة، لأن ذكر وأنثى معناها حالة الجسم وجنسه إيه. صحيح. سماته السيكولوجية هي اللي ممكن تبقى سمات راجل أو سمات نساء. يعني في بعض الذكور تتعاملي معاه تحسي إن هو بنسميه كده خرع، مش راجل، يعني ده يبقى ذكر يحمل صفات نساء معايا. وفي بعض الإناث تتعاملي معاها تحسي إنها قوية وإنها راجل، فهي أنثى تحمل صفات رجال. كويس كده؟ اللي بيحمل صفات الرجال هو الأكثر عرضة لأنه يعمل حاجات غلط أو خيانة. اللي يحمل صفات رجال؟ أيوة. إزاي بقى؟ لأنه بيحب يتمرد دايما، وبيحب عايز ياخد كل حاجة، وعايز يبقى عنده سلطة، وعايز يعمل اللي هو عاوزه بلا أي ليميت. وبالتالي جت عندها من النساء أو من الرجال. أيوة. أو من الذكور. إناث أو ذكور بقى. فالنقطة المهمة قوي إن وده للأسف حاصل برضه بسبب مجتمعنا، لأن المجتمع أصبح لو حد النهاردة اتكلم عن كلمة حرية هتلاقي أوتوماتيك دماغه راحت لكل حاجة ممنوعة. وبالتالي لما الإنسان يكتسب صفة راجل فأنا حر، هيقوم أوتوماتيك يبدأ يميل لأنه يجرب كل حاجة غلط أو حاجة ممنوعة. بس أنا عايز أقول حتة مهمة هنا الأول، ودي يمكن قلتها كذا مرة لعل وعسى الناس يفهموها، هي بس مصطلح خيانة. مصطلح خيانة بيعمل حاجة صعبة جدا. إيه هي؟ بيخلي الشخص اللي عمل الفعل هو الأقل ألما، والطرف الثاني اللي مسميها خيانة هو اللي بيتعذب. طب ما ده حقيقي. لا. إزاي بقى؟ ليه؟ لأن المفروض إن أنا فاهم إن إحنا كلنا في الأرض عبيد للإله، صح كده؟ صح كده. يبقى أنا لو أنا عملت حاجة سلبية ده اسمه ذنب للإله، مش خيانة ليا. أنا مش طرف أصلا، هو عنده مشكلة، أنا ماليش دعوة. لما الأنثى تسمي اللي الزوج بيعمله خيانة بتفقد الثقة فورا، بتحس إن هي فيها مشكلة، لكن هو بيخون ربه مش بيخونك أنت أصلا. ممكن يكون هي مش في دماغه أساسا، ممكن يكون بيحبها بس هو مريض. فهمتي أقصد إيه؟ طيب الخيانة مراحل ودرجات وليها تعريفات كتيرة، يعني ممكن بالنظرة يخون، بالكلمة يخون، على وسائل التواصل الاجتماعي، ويمكن في رسائل كتير بنقراها زوجة يعني بتمسك زوجها متلبس بمسجات ورسائل على الفيسبوك، على يعني بغض النظر على انهي وسيلة بس بيخون. ايه هي الخيانة؟ يعني امتى نقدر نقول ان زوجي خاين، والدرجة اللي انا لازم يعني اقف فيها قدامه؟ طيب امتى ان انا اقول ان فلان خاين؟ ما ينفعش اقول خالص كده اصلا. ليه انت بقى؟ رافض هذا المصطلح؟ لا، ده اسمه حكم. مفيش بشري على وجه الارض من حقه يحكم على حد. اللي بيعمل جادجمنت ده بيتعذب. يعني هديكي حتى مثال، حتى لو خدناها من ناحيه قانونيه، انا النهارده لو صحيت من النوم لقيت واحد في البيت عندي بيسرق، ما ينفعش اقول عليه حرامي. لازم اخده عشان اوديه للجهه اللي من حقها تحكم عليه انه حرامي. ده قانونا اصلا وده دينيا، ده اسمه حكم على الناس. فهمتي اقصد ايه؟ انا النهارده ممكن اكون بتعامل معاكي رحت متنرفز ومزعق، ما ينفعش تسميني انسان عصبي، لان ممكن اكون ابقى انا اهدى خلق الله بس دلوقتي اتنرفزت. فاللي بيعمل احكام دايما هو اللي بيتعذب، بيتألم، لان الحكم ده لم يختص به الاله الا البشر اللي اسمه قاضي، ويكونوا 2، واحد لوحده لا. ده انت كده يا دكتور بتهدم لنا افكار كتير. انا هدفي ناس ابقى سعيده.
انا هدفي الناس تبقى سعيده والناس تعرف تعيش صح والدنيا تبقى ماشيه بسويه مش فيها لخبطه. لان كمان هديكي مثال بسيط، انا هحكم عليه ان هو خاين، هو يحكم عليا ان انا غبيه وان انا انسانه ما بتقدرنيش، وكل واحد بيبقى عايش في الاحكام. الاحكام دي بتعمل تشويش في العقل، بتدمر الدنيا. شكاكة. بتدمر الدنيا. فاول ما حد يحط حكم في عقله، احنا حتى بنسميه كده، بيبدا ياخد سكاكين في قلبه هو بمقدار الاحكام اللي هو حاططها. وكل ما الاحكام بقت اكتر كل ما انت اللي اتعذبت اللي قلت الاحكام. انت مالك؟ ازاي؟ ما انا برضو عايزه افهم ازاي يعني اتنين، ازاي مثلا زوجين أيوة في بيت واحد الحل. والزوج مثلا يعني بالبلدي كده مقضيها ومش عايز الزوجه تتألم. انا ماسك الموضوع شكله غريب شويه، بس انا هوصل في الاخر لحل يكون مرضي الطرفين. اولا انا ما ينفعش احكم، ده مش شغلي. طيب لما الاقي حد بيعمل فعل سلبي هسميه جوزي حبيبي بيعمل فعل سلبي، مش هو خاين. الفعل ده سلبي وحرام. اتكلم على الفعل مش على الشخص. ادي اول حاجه. حلو كده؟ الشخص بيعمل فيه شيء حرام. النقطه الخطيره كمان ايه؟ ان لو الراجل او ست بقى، لو كل واحد فيهم اتهم التاني غصب عنه بيبقى شايف ان ده الهي. يعني ايه الهي؟ يعني انا لو عرفت ما اخليهوش ياخد باله ابقى واو. فكوني انا زوجه وقلت له انت خاين، هيقعد يثبت لي اني مش خاين، فهيبدا يعمل حاجات قدامي تبين لي ان هو مش خاين. ولما يروح يعمل حاجات بره هيحس بالفرحه قد ايه ان انا خليتها مش ما تعرفش. اوكي. لكن لو انا قلت له انت عند ربنا مذنب، هتلاقيه حس بالقرف وهو بيعمل حاجه هناك بره. دي حته نفسيه خطيره، ان لو ربطته بالاله هو بعد شويه بيحس بالقرف، بيحس بحاجه ملخبطه جوه. لكن لو انا ربطته ببشر هيحس بالسعاده وبالنشوه انه انتصر وعملها من غير ما يتعرف، فبخليه يستمر اصلا. فهمتي اقصد ايه؟ يعني ممكن نقول ان دي مرحله من مراحل العلاج. ما هي ايوه، ما انا ده اللي بتكلم فيه. ما هو اساسا لو انا حطيت الاسس صح انا بحل الدنيا اسرع. يعني هديكي مثال بسيط، كل انسان في الدنيا بيذنب، صح كده؟ ما في بشري على وجه الارض ما بيذنبش. خلاص؟ الذنوب بقى الخاصه بالاناث مختلفه عن الذنوب الخاصه بالذكور، بس ده ذنب وده ذنب. طيب في النقطه دي بقى خليني بس اسالك سؤال، لان مهم قوي، لان يعني الله يعني، وانا مش عايزه اتكلم دين، بس الفكره ان ربنا ما خصصش ذنوب للإناث هتحاسب عليها بشكل، وذنوب للرجال هيحاسبوا عليها بشكل آخر. صح. الاثنين إن أذنبوا هيقعوا في نفس المحظور عند ربنا. الحساب واحد. صح. تمام. احنا ليه في مجتمعاتنا مش عاملين؟ هو ده اللي حاصل، ده اللي بتكلم فيه. اللي حاصل ايه بقى؟ ان احنا عندنا في مجتمعاتنا بقى فيه ذنوب معينة اشتهر ان الرجال بيعملوها، وذنوب معينة اشتهر ان النساء بيعملوها. هديكي مثال، مثلا العلاقات وكلام البنات والمعاكسات وانه يجري ورا بنت والكلام ده كله بقى مشهور ان الولاد بيعملوها. الغيبه والنميمه واللت والعجن والكلام ده كله بقى مشهور ان الستات بيعملوه، والاثنين حرام. بس ده بقى المشهور دلوقتي. فهمت اقصد ايه؟ طب تعالي نشوف بمعيار الاله مين اكثر حرمانيه، الكلام عن الناس ولا الزنا؟ هتلاقي عند الاله الكلام عن الناس اكثر حرمانيه، بس مجتمعنا ضخم دي اكتر. فهمت اقصد ايه؟ يعني لا والله ما ضخمهاش ولا حاجه. هقول لك اهو في شويه رسائل مبعوثه لنا بيعملوها، بس بيضخمها. يعني لو حد عرف مصيبه، ده بالنسبه لكن لو حد عرف ان حد بيجيب سيره حد، طب لو قارنا راجل وست، لو قلنا الراجل خان او الست خانت، ده المجتمع بقى. الراجل بيهون على الراجل خيانته. وطبعا الست دي بيعتبروها يا عم ده راجل، ده بدا يشوف نفسه، خليه كده في ساعات بيعتبروها مدح دلوقتي. بالظبط. ساره مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا ساره؟ الحمد لله. ساره انت عندك كام سنه؟ انا عندي 21. مخطوبه ولا لسه؟ لا متجوزه. متزوجه. طيب دكتور عماره معاكي، اتفضلي، عايزه تسالي في ايه؟ والله يا دكتور انا هو ما شفتش منه اي خيانه ولا اي حاجه، بس انا عندي حته الغيره بتوصل لشك، فمخلياني مش فعلا تعباني جدا. لما ببقى نازل الشغل ببقى حاسه انه مش رايح الشغل. تمام. يعني انت هو خلينا نسميها بقى بمصطلحاتها صح، انت متعلقه بيه لدرجه ان التعلق عمل غيره جديده، فالغيره ولدت سلوك الشك، صح كده؟ فالشك خلاكي مش عارفه تقعدي على بعضك زي ما بيقولوا، وقاعده بقى الافكار والهواجس والمخاوف عماله تيجي في عقلك فتخافي اكتر، فبقى عندك رغبه تطمني. وصلتي لمرحله تفتيش ولا لسه؟
بتفتشي وراه ولا لسه؟ بفتش طبعا. طيب اصل ده الطبيعي، ده التطور الطبيعي. بعد كده هتاخدي مصيبه في الاخر، فانتبهي. انتبهي عشان اخر المرحله اللي قبل المصايب هي التفتيش. فانتبهي. هقول لك تعملي ايه دلوقتي. حاضر. شكرا طيب. ليك يا ساره. هو طب ثانيه واحده، ده كل الستات تقريبا بتفتش في حاجه جوازهم يعني. ده اللي بتكلم فيه. هقول لك حاجه مهمه قوي. خليني احكي لكم قصه يمكن من ضمن من اقوى القصص اللي انا دايما بحكيها في الحته دي بالذات. مره زوجة كانت جايه جالسه عندها مشكله كبيره مع جوزها، وجايه منهاره. من حسن الحظ انها اكتشفت الموضوع ده قبل ما تجيلي بيوم ولا يومين. خلاص ايه اللي حصل بقى؟ معديه من جنب الصالون كده، فسمعت جوزها بيتكلم في التليفون، فراحت رايحه تسمع اللي هو اسمه التصنت اللي ربنا محرمه. خلاص اي حاجه بتعمل مصايب تلاقي ربنا محرمها، او بمعنى اصح اي حاجه بتاخد فيها دور الاله مالكش دعوه. تمام. دور الاله انت عايز تعرف عشان تحكم، انت مالك معايا. اللي بيحصل ايه بقى؟ هي بتسمعه فسمعت بالنص كده، يعني مش هينفع كده، يعني بقالي اسبوعين بكلمك ولسه ما شفتكيش. طيب انا هبقى في نفس المكان النهارده وهتلاقيني لابس بدله لونها كذا او جاكيت لونه كذا، ولازم اشوفك النهارده بقى، واضح من صوتك انك حلوه. هي سمعت كده بالظبط. خلاص كده. المهم اللي حصل بقى، النار ولعت جواها وكانت هتقلب الدنيا، فقالت خلاص انا كده كده رايحه عندي جلسه، اما اشوف الاول قبل ما اخد اي تصرف. واحنا قاعدين في الجلسه، انا دايما بعمل القاعده دي مع اي حاجه بتحصل، اي سلوك من السلوكيات السلبيه دي. اول حاجه، انت مخيره دينيا تكملي ولا لا، دي حاجه خاصه بيكي انت كزوجه. الدين مخيرها، عايزه تكمل اهلا وسهلا، مش عايزه اهلا وسهلا، بس تعالي نفهم الدنيا صح عشان تختاري صح. ما حدش يقدر يلومك، ده قرارك انت. اول حاجه، هو بيتعامل معاكي وحش؟ لا. واجباته الزوجيه صح؟ زي الفل. طب لو ما كنتيش شفتي ده انا عايشه جنه. طب حلو جدا، يبقى اذا هو مش مقصر معاكي كأنثى. بيعاملك كويس، العلاقه بينكم كويسه، العلاقه الجنسيه زي الفل وبقى مستمتعين. يعني اذا من غير ما تعرفي المعلومه دي انتوا حياتكم زي الفل، راضيه عنه كزوج. تقول لي اقول لها حلو. اذا الذنب ده هو حاجه خاصه بيه، هو بيعملها مع ربنا، مالكيش علاقه. تعالي نعرف نتعامل ازاي عشان نخليه يوقفه. لو انت تعاملتي ان هو مذنب، فانت دلوقتي هتفكري ازاي تخليه يرجع لربنا، فبتعملي حاجه خير، ربنا هيكون معاكي. عايز تعملي كده ولا عايز تطلقي؟ تقولي لا انا مش عايز اطلق، انا بحبه. طب تعالي نعمل كده. يبقى وانت بتفكري ازاي تتعاملي معاه كمذنب، مش هتبقي حاسه بنار من جوه، هتبقي حاسه بالشفقه حتى تجاهه. اسلوب التعامل معاه داخل البيت هيختلف. هتحسي بالشفقه تجاهه. هتحسي ان هو مسكين وعايزه تساعديه. هتحسي انك اكبر، هتحسي انك اعظم، بتعملي حاجه لله قويه. لكن اول ما تقولي بيخني، هتقفي قدام مرايه كتير. انا متهيألي في ستات كتير بتتفرج علينا دلوقتي، انا عارف، مش قادرين يتأقلموا مع هذا الفكر، بس يعني احنا وراكم ان شاء الله لحد ما نوصل الفكره للاخر. احكي بقيه القصه. طب عشان استاذ احمد معانا يعني من قبل ما نبدا طيب القصه. خلاص. فاستاذ احمد مساء الخير. خير، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل يا فندم. احمد مكاوي من الاهليه. اهلا وسهلا بيك. اولا ايه اللي وصل الناس في موضوع الخيانه؟ انا عاوز اعرف يعني دلوقتي انا بنقول خيانه طب ايه اللي وصل الناس في موضوع الخيانه؟ هل الخيانه في دم الانسان؟ ربنا خلق الخيانه في دم البني ادم؟ ولا الخيانه دي في عدم التغيير بقى الشخص اللي قدامك ما بيتغيرش؟ مفيش تغيير. يعني لما راجل يتزوج مثلا، الست المفروض تغير من نفسها او من شخصيتها كل يوم في تغيير جديد، ما يشوفها هي احلى انسانه في العالم، ما يشوفش حاجه احسن منها، والعكس برضه، فان الست تشوف راجل كده. هو ده اللي بيدي الخيانه. وعدا برضه التصرفات اللي مش كويسه. انما الانسان نفسه اولا اللي سمه مش فيه خيانه. الخيانه بتبدا مننا احنا، من تصرفاتنا الغلط. المفروض ان احنا نغير من نفسنا عشان ما يبقاش فيه خيانه. وبرضه عدم يعني انا لما بغير زياده عن اللزوم وبيبقى فيه اختناق، بحب والشك زياده عن اللزوم غلط برضه. فبرضه تصرفاتنا هي اللي مش صح، وهي اللي بتوصل الناس لكده. يعني دي اضافه يا استاذ احمد، مش سؤال، دي اضافه بتضيفها المعلومات. انا بشكرك شكرا جزيلا يا استاذ احمد. طيب هو هرجع عشان دي مهمه قوي. معلش طيب خلاص وبعدين نرد بقى. هي سمعت الكلام بصراحه. في جلسه ساعات بنعملها كده لما يكون في نار بقى وحاسه بحاله غل، بنعملها عشان تهدي كل المشاعر دي بحيث تقدر تتصرف صح. لان الانسان لو كان منفعل بيتصرف تصرفات تقلب مشاكل في الاخر. صحيح. المهم الحمد لله سمعت الكلام. وحته مهمه كمان بقى في التوقيت ده، لازم تدي ثقه اكتر. وقلت لها بصي بقى عشان نحرك ضميره، روحي قولي له كده ربنا يبارك لي فيك يا رب، انا بشكر ربنا عليك وعلى اخلاصك،
وعلى انك انسان يعني بسم الله ما شاء الله بتتقي ربنا فيا، عشان نحرك الحته اللي جوه دي. عصرت كام كيلو ليمون قبل ما أنا تروح هكمل. تقول له. لا، ما هي بتعملها بقلب صافي لما تكون واعيه انها عايزه الانسان يكون كويس. تمام. المهم، فبعد فتره قالت لي بقى زي الفل جدا بسم الله ما شاء الله، وعلاقتنا بقت احسن بكتير، وانا ما عدتش شاغله دماغي هو بيعمل ايه، دي بينه وبين ربنا. خلاص. بعديها بشويه كان في عندنا كورس، ففي وسط الكورس قالت لي عندي حاجه مفاجاه. طب فاكر؟ قلت تعالي بس في ايه؟ قالت لي كان امبارح او اول امبارح فرح اخويا، وهما في الفرح اخوها خبطها كتف كده وقال لها انا عايزك تشكري لي جوزك. فبتقول له ليه؟ قال لها اصل انا كنت مكلفه يختبر لي خطيبتي. هنا مشكله التصنت بقى. لو كانت دخلت عملت مشكله، هو اصلا الاثنين اغبياء، سوري يعني، ده موقف غلط ما ينفعش يحصل، ولكن هو عايز يخدم اخو مراته، فحب يعاكس البنت كل شويه يكلمها عشان تجيله، فلما هي ما جاتش قال له دوس اتجوز، هي انسانه محترمه. هي سمعته بيقول الكلام ده، لو في التوقيت ده الاثنين حلفوا لها ان هم بيعملوا فيلم مش هتصدقهم. دي مشكله التصنت. التصنت بيخلي الانسان ياخد الداتا ويفسرها بأسوأ تصرف، بأسوأ احتمال، ومش هيقتنع بأي حاجه تانية، فبيعيش أسوأ المشاعر. طب ساره في الاول، يعني ساره وهي بتتكلم انت قلت لها جزء مهم قوي، انت بداتي مرحله التفتيش ولا لا؟ لان مرحله التفتيش دي قبل الخطوه الاخيره يعني، او قبل المصيبه. ايه هي مرحله التفتيش وايه هي المصيبه؟ قبل مرحله التفتيش نمسك مرحله الغيره، لان دي برضو مهمه قوي. الناس فاكره ان الغيره حاجه وحشه. الغيره شعور طبيعي فطري ربنا مودعه جوانا عشان يدفعني لسلوك ايجابي. انا النهارده حضرتك مذيعه وانا مذيع مثلا، فانت عامله برنامج قوي احسن من البرنامج اللي انا عملته، لازم احس بالغيره والا ما اكونش بني ادم. بس لما احس بالغيره بقى، الغيره دي هتخليني انا كمان اجتهد وابقى احسن، عشان نقعد نتنافس في الصح نكون احسن. فانا عملت البرنامج اللي جاي احسن منك، فتحسي بغيره شويه تقولي مطوره انت كمان، فكلنا نتطور. دي الغيره السويه اللي بتطلع سلوك سوي مركز عليا انا. معايا؟ طيب انا النهارده بقى متجوز، الغيره ليها طرفين، في حاجه اسمها غيره من او غيره على. في الحاله بتاعتها هي بتغير على جوزها من البنات، في طرفين اهو، غيره على غيره من. في مثال المذيعه، انا بغير عن نجاح منك وحضرتك بتغير عن نجاح مني. الانسان بقى الغيره على دي لازم يكون مهتم بيها. يعني انا النهارده بغير على مراتي، بغير على زوجي، عشان الغيره تطفي لازم اهتم بيه واراعيه واقدره واثق فيه. طب لو وجهت السلوكيات تجاه من انا بغير عليه من الناس، لو مش عايزه يكلم الناس ومركز بقى تركيزي كله على من، الغيره هتقعد تزيد وتزيد وهتقلب بشك وهتطلع سلوكيات شك ومشاكل. يبقى لما احس بالغيره اوجه كل مشاعري وتفكيري على الغيره اللي انا الشيء اللي بغير عليه، مش اللي بغير منه. هديها بمثال اوضح شويه. انا النهارده بالمثال بتاعها بقى، هو انا هحلها لك بحاجه بسيطه. فضلي. يمكن الواحد وهو بيتدرب زمان كان يقول لك نافس نفسك قبل ما تنافس حد تاني. كويس. فانا بتهيالي هي دي الفكره، ما هي بس هنا ان انا قبل ما ابص لنجاح حد تاني، او قبل ما ابص على من فلانه، بغير من فلانه. أيوة. ابص على الحاجه اللي معايا. انا بغير على ايه؟ بغير على نفسي. على ايه؟ لا انا بغير على نجاح دلوقتي. ايوه، يعني على الحاجه اللي انا بحاول اراعيها. أيوة. بحاول انميها تمام كده. فاهتم باللي انا بغير عليه مش بالبغير منه. اخلي كل اهتمامي في التطوير. انا لو اللي بغير عليه ده شخص زوجي، يبقى اخلي كل اهتمامي ورعايتي ليه. معايا؟ مش في اللي انا بغير منه. اللي بيحصل بقى لو راجل بتلاقيه اول ما يغير على مراته مش بيهتم بيها، بيمنعها، بيوقفها عشان هو مركز على اللي بيغير منهم. صحيح. لو ماشيه في الشارع وحد عاكسها ممكن يشتمها هي. انا مش قايل لك كذا كذا كذا، لانه مركز تفكيره كله على اللي بيغير منه مش اللي بيغير عليه. وبالتالي لو انا ركزت بقى وفهمت ان الغيره دي سلوك طبيعي، انا كل ما احتويت الاخر عشان اهدي المشاعر دي وتعاملت معاه باسلوب راقي، كل المشاعر اتطفت. طب يا دكتور، ده معناه ان انا ما نفتش، ان انا ما فتش في الحاجه، يعني ان لو غيرت، لو شكيت ما فتش في الحاجه. انا برتكب مصيبه اصلا لو فتشت. برتكب مصيبه. هديكي مثال مصيبه ليه. طب بس انا اسال استاذه امل الاول. طيب. استاذه امل، مساء الخير. مساء النور يا فندم. متزوجه يا استاذه امل؟ مكتوب كتابي. نعم.
مكتوب كتابي. ألف مكتوب مبروك يا كتاب. أستاذة لا أمل، طب ليه، ربنا كنت لسه هسألك يعني فتشتي ولا لسه؟ فتشتي في الموبايل طيب؟ فتشتي ولا ناويه؟ والله انا عندي مشكله وكنت محتاره قوي مش عارفه اعمل ايه. اتفضلي. هو انا دلوقتي جوزي كل ما باجي اعمل معاه مشكله بيبعد عني وبيقطعني بالشهر وبالاتنين، ما بيرضاش يكلمني وبيستخدمني انا لما اكلمه. فانا مش عارفه دلوقتي المشكله زادت ومشي وسافر من غير ما اعرف، وقطعني دلوقتي بقى شهرين. فمش عارفه انا هعمل ايه يعني هل ان انا اتطلق منه ولا انا اكمل معاه ومحتاره. اسمعيني كده عشان دي نقطه مهمه قوي. الموضوع ده بيحصل حتى بعد كتب الكتاب؟ يعني لما يحصل بينكم مشكله انتوا الاثنين بيسيبك ممكن توصل لشهرين ما بيكلمكيش؟ ما بيكلمنيش. وانتي بتتصلي بيه وهو ما بيردش؟ اوقات كتير قوي ما بيردش. طيب هو كده لازم تكوني يعني عامله حسابك، ويعني كده الموضوع مش سهل يعني. بس انا هدا هفهم حته مهمه قوي، ان هو لاقط انك بتحبيه اكتر ما هو بيحبك، صح؟ هو فعلا كده. ايوه، فهو بيبدا بقى عارف ان دي الحته اللي بتوجعك، فطب انا بقى مش انت بتحبيني، طب انا هعلمك الادب. طب ما حضرتك دلوقتي انا مش عارفه اعمل ايه ومحتاره وخايفه اخد قرار اقدم عليه. انا هقول لك حته مهمه قوي، وانا طبعا ما ينفعش اقول لحد لان انا ما سمعتش كمان بقيه المشكله، ولكن الغلط ده لو الشخص لما بيغضب او يزعل يقعد شهرين كاملين ما يكملكيش، نسبه نجاح الجواز لا تتعدى ال 15%. ايوه. ففكري كويس. بشكرك جدا يا امل، وفكري كويس لان الموضوع كده يعني فكري كويس مش قوي سهل قوي قوي. طب نرجع لموضوعنا بقى، لان كده فعلا يعني خلينا اسال سؤال. هل في ناس بطبعهم خاين يعني قبل الجواز بقى؟ لا. مفيش شخص بطبعه خاين؟ لا، الخيانه مكتسبه او يعني طب اسميها بمسمياتها اللي احنا متعودين عليها. بصباص، نسوانجي، يعني رمرام، ده كله يعني كل المسميات المعروفه عن الرجال. ايوه. ده مش طبعه خاين؟ ما هو كلمه طبع، ما يعني كلمه طبع بتوحي ان هو اتولد كده. وبالتالي كاني بقول له انت مالكش ذنب، انت طبعك كده، انت مولود كده. لكن اللي بيحصل ان الانسان اتعود. احنا عندنا في العقل اللاواعي، ودي حته خطيره قوي، العقل اللاواعي دايما بيعمل حاجه اسمها الاوفر استيميشن، او يعني بيزود قوي التوقع. حلو كده. فاللي بيحصل ان هو كل ما يقعد يبص على شكل اي واحده ماشيه، عقله بياخد من كل حاجه عجبته احسن صوره. يعني بص على واحده عجبته عينيها قوي، فالعقل ياخد العين. بعد شويه بيتفرج على بنات تانية فشاف واحده وشها عجبه، شفايفها عجبته، جسمها، ايا كان، يقعد العقل يكون صوره داخليه مكونه من كل الحاجات اللي عجبته، فيخليه ما يعرفش يشبع مع اي واحده، فدايما عمال يبص بره. ده في رجاله بيتعالجوا من ادمان النساء، ده اللي بتكلم فيه. يعني بيروحوا بس المصحات. هو السبب. طيب. ان هو اللي قاعد يدي لنفسه الفرصه انه يبحث ويدور، ومواقع الاباحيه بقت منتشره دلوقتي جدا بسهوله للاسف، فبدا يبرمج عقله من بدري على كثره التعدد المتعه. يعني اللي بيتفرج على، احنا عايزين نعرف مواصفاته علشان هي قبل ما تفكر ترتبط بمثل هذه الشخصيه تبقى عارفه. بس اسمح لي ومشاهدينا الكرام نروح نشوف كده اراء الناس في الشارع بتقول ايه عن الخيانه. انت متجوز؟ الحمد لله متجوز. وانت مراتك قبل كده؟ لا طبعا خالص. بتهزري ولا ايه؟ لا. يعني انا اتجوزت مره تاني بس ما يعتبرش خيانه عشان الجواز ما فيهوش حاجه. اكتشفت خيانته ورحت للمحكمه وخدت الطلاق الحمد لله. انت لو هو خانك انت هتعرفي ازاي؟ هعرف زي اي ست بتحب جوزها. جوازي في ستات بتخون جوزها وفي رجاله بتخون مراتها. كيف تخون زوجتك وتسعدها؟ طبعا لما تبقى هي سعيده هتبقى انت سعيد، البيت كله هيبقى سعيد. انا خدت مراتي كتير وما عرفتش حاجه. بتقفشني. هو اي واحد يقول لمراته انا هتجوز عليك تقتله، هتبقى عبيطه اصلا ما يقولهاش.
هتفضحيني قدام التلفزيون؟ لا قول بامانه مش هنقول لك. لما هتشوفني هي ممكن تقتله بس ما تخونوش. ايه رايك في الستات اللي بتخون ازواجها؟ بتخون ازواجها الستات زباله طبعا. ما اعرفش حاجه اسمها خيانه يعني. ابدا بيحبني كده. ما اقدرش اخونها طبعا عشان حبيبتي بحبها قوي. وهي دي الحكاية من الشارع المصري عن الخيانة من الرجل أو الذكر أو الأنثى. طيب أستاذة هالة مساء الخير. اتفضلي. الو أستاذة هالة متزوجة ولا لأ؟ متزوجة. فتشتي ولا لسه؟ لا فتشت طبعا. ولقيتي إيه؟ لقيته ان هو بيعرف واحدة تانية. أوه طب دكتور عمارة معاكي بقى. وعملتي ايه ساعتها؟ ايه؟ عملتي ايه ساعتها؟ انا ما عملتش حاجة يعني انا حسن انا متجوزة بقالي اكتر من 23 سنة. ماشي وبعدين لقيت حاجات غريبة قوي قوي الايام دي. ماشي مش يعني ايه مش مريضة لحظة بتاع حاجات وبعدين لقيت بقى فجأة تليفونات وحاجات بالليل كده حاجات غريبة بتحصل. فتشت في الورق عرفت ان هو بيعرف واحدة. المهم انا سألت وكده خلاص اتأكدت. هو بقى راح عمل في الليله وبتاع وراح سايب البيت ومش عايز الموضوع ومش عايزنا ولا عايز ولاد والكلام بس. سؤال مهم، حياتك قبل ما تفتشي او قبل ما تكتشفي الموضوع وبعده كانت عامله ازاي؟ قبل وبعد؟ كلها كانت مشاكل. يعني كانت مشاكل قبل ما تكتشفي صح كده؟ ولما اكتشفتي زادت المشاكل ولا قلت؟ على كل حاجه ايه؟ لما اكتشفتي الموضوع المشاكل زادت ولا قلت؟ لا هو عمل هليله وحضرتك بقى يعني ياخدهم بالصوت كده على طول مشكله وراح سايب البيت بس. تمام زادت. طيب حاضر. شكرا ليكي يا استاذه هاله. طيب معانا استاذه رنا مساء الخير يا استاذه رنا. مساء النور. اتفضلي. زوجه ولا؟ لا مدام. مدام طيب يعني زوجه يعني مطلقه؟ لا مش مطلقة أنا متزوجة بقالي سنة امال لا زوجة ليه؟ طب لا زوجة ليه بالظبط يعني زوجة. طيب اتفضلي. اتفضلي سؤالك عن ايه؟ أنا جوزي متجوز قبلي. أنا الزوجة الأخيرة. فأنا الأخيرة يعني مش الثانية يعني؟ تمام. الأخيرة يعني مش الثانية؟ لا الثالثة. الثالثة طيب تمام. بس طبعا يعني كل واحدة فينا بتغير من الثانية. في مشاكل بقى ما بينه وحاسة ان هو دايما بيروح عند الزوجة الثانية فطبعا انا بغير منها جدا. يعني انا نفسي بعترف ده. فانا مش عارفة اكسبه في صفي بل بالعكس انا كل ما جبت سيرتها هو يتعصب عليا. ممكن نقعد مثلا اسبوع او اسبوعين ما نتكلمش بعض. طيب هو ده خارج الموضوع احنا ممكن نخصص له حاجه لوحده بس هقول لك حاجه سريعه. لان دي موضوع شكرا ليك يا رنا واسمعي الدكتور من خلال التلفزيون. لوحده. انا اتكلمت عن الغيره بجزء بسيط. المشكله اللي بتحصل ان الغيره بتحصل بسبب التعلق الشديد مش الحب. التعلق دايما بيصاحبه مشاعر مؤلمه اكتر من المشاعر الممتعه. نعالجه ازاي التعلق ايوه الشديد؟ التعلق يحصل ازاي ان انا اعالجه؟ بانك تغمضي عينيكي. لازم التمرين بتاعه تمرين خيال لان العقل بيتبرمج بالخيال والميزه فيه انه لا يفرق بين الحقيقه والخيال. فلما اتخيل الاشياء اللي انا رافضاها وانا بقول خلاص عادي انا متقبله بيتنسف التعلق من جوه. يعني شوفي اكتر حاجه انت بتفكري فيها وبتعمل لك نار جوه رافضاها، غمضي عينيكي وتخيلي اقصى حاجه فيها. قولي خلاص هو كل يوم بيعمل كده عادي انا متقبله انا راضيه. اللي حاصل بقى ان انت اصلا في عقلك قايله ان دي اكتر حاجه بتجنني. فعقلك كل ما موقف يحصل بيعمل لك اكتر حاله جنون جسمي او مشاعر سلبيه جوه. انا هعكس البرنامج جوه في عقلي. مشاعرنا اجمل ميزه فيها انها مرتبطه بالافكار اللي احنا بنقولها. فانا هقول اللي يهديني عشان اعرف اتعامل مع جوزي. هو كده كده متجوز ولازم هيروح لدي وهيروح لدي. الخطر اللي بيحصل ايه؟ انك لما تكوني رافضه هتعملي سلوكيات تخليه يرفضك انت كمان.
فاللي انت رافضاه هتلاقيه بيزيد، وبالتالي بدل ما يجيلك تعيشوا وقت حلو مع بعض، لا هتلاقي الفكره اللي قلقاكي او اللي رافضاها بتنغص عليكي حاله الراحه معاه، فتعملي مشكله. فزي ما قلتي تقعدي اسبوعين كاملين ما بتكلموش بعض، يعني انت بتزودي الموضوع اكتر، وطبعا اسبوعين يعني مشاكل سلبيه اكتر. احنا معانا استاذ مروان. مساء الخير يا استاذ مروان. انا مساء الخير، ازي حضرتك؟ الحمد لله تمام. انا كنت عايز اسال سؤالين لحضرتك. اتفضل. يعني ليه دايما الخائن يعني بيتميز بالذكاء وسرعه البديهه وبقى عنده الرد جاهز؟ يعني لو زوجته قالت له انت بتتكلم مين، على طول بيبقى الرد جاهز على طول من غير توتر، يعني بتكلم اختي بتكلم. انت ذكي يا مروان؟ بتتميز بالذكاء وسرعه البديهه؟ اوعى تقع يا مروان. اوعى تقع، بتوقعك يا مروان. يعني دايما بنلاقي كده يعني انا في الصفه ديت يعني مش خائن الحمد لله يعني. طيب شكرا ليك يا مروان. يعني انا الابشع حضرتك، يعني خيانه الزوج مثلا للزوجه ولا خيانه الصديق للصديق؟ على اساس مثلا ايه الزوجه ممكن تعوض زوجتها، اما الصديق ايه لا يعوض. طيب تمام. طيب شكرا ليك يا مروان. هقول لك حاضر وهنرد عليك. طيب احنا معانا مين؟ ام مصطفى. مساء الخير يا ام مصطفى. مساء النور. اهلا بيكي، اتفضلي سؤالك. يعني دكتور عماره معاكي. ايوه دكتور. يا ام مصطفى تفضلي، ايه سؤالك؟ هو انا جوزي، انا متجوزه بقالي 8 سنين. 8 سنين كويس. عن قصه حب يعني جامده، بس جوزي بقاله فتره، بقاله دلوقتي بتاع 1.5 سنة في خلافات جامده قوي وفي مشاكل، واكتشفت اني مش واحده، دي كذا واحده. وقلت له كتير وحصل مشاكل وقلت على طلاق، ان انا عايزه اطلق، هو مش عايز يطلق. انت ليه وانا مش عايزه الا انت؟ طب بتخوني ليه؟ هسألك سؤال مهم، بس جاوبيني بصراحة مش بعاطفة. انت عارفة انه بيحبك وباقي عليكي صح؟ يا ام مصطفى. طيب انا هجاوب عنك، لان في الغالب ده بيكون الجواب بيكون لما بسألهم في المواقف زي كده. انت عارفة ان ساعات بيجي لي بعض الرجالة في الجلسات يقول لي انا مش عارف اوقف، انا بحب مراتي جدا وعارف ان انا بخليها تتألم، بس انا يعني لو واحدة ضحكت لي بتجنن. طيب ما هي يعني اذا الرجال اميل للخيانة؟ لا مش بتكلم على كده، انا بتكلم ان انا هو بيكون هو نفسه مش عارف يوقف الموضوع. يعني هو مش هو ما بيحبهاش، لان في حته نفسيه خطيره قوي. هقول معلومتين مهمين جدا في الموضوع ده. الرجل يحفز جنسيا بالعين، بالنظر. الرجل يحفز جنسيا بالنظر، والمراه تحفز جنسيا بالسمع. عشان كده بتبدا خيانات الرجال بنظرات، وبتبدا خيانات النساء بكلام. معايا؟ يعني الانثى خيالها واسع جدا، ممكن بمكالمه تليفون تخون وتعمل كل ما لا تتخيله. فهمتي قصدي؟ دي معلومه رقم 1. معلومه رقم 2 ان العلاقه الجنسيه بالنسبه للانثى هي علاقه تعبر عن الحب. العلاقه الجنسيه بالنسبه للذكر هي علاقه اطفاء شهوه، ملهاش علاقه بالحب. يعني ممكن يعمل علاقه مع واحده لا يمكن يحبها ولا يتخيل انه معاها اصلا، معاها في علاقه زوجيه. لا هو طالما هو عارف انها عابره عادي. اللي بيحصل بقى لما الانثى هي بتسقط تفكيرها على تفكير الزوج. يعني هي بتبص، الانثى لو تخيلت انها في حضن راجل تاني غير جوزها ممكن تتقيأ، ممكن ترجع، فبتفكر ان هو كمان طالما عمل علاقه مع واحده تانيه ما بيحبنيش. لكن هو ممكن يكون بيحبها جدا وباقي على البيت جدا، بس هو مش عارف يوقف. هي دي النقطة الخطيرة. لازم لو الأنثى فهمت الحتة دي هتعرف تتعامل مع الموقف صح، ان انت مش لو المشكلة هي بتحبه وعايزة تحافظ عليه. ايوه. طب لو كرامتها ما هنا بقى اعلى، لو الايكو عندها عالي، براحتها بقى. يبقى هي كده يعني اللي عنده الايجو اصلا عالي بقى عمره ما بيكون سعيد اصلا، بياخد دايما القرارات اللي تتعبه. اللي عنده ايجو عالي دايما بتلاقي عكس اللي هو عايزه هو اللي بيحصل. يعني حتى كمان وين داير لما عرف الايجو EGO عرفه انه ايدج جاد اوت، خرج ربنا من القضيه، خليك انت اللي في الصوره. صحيح. حياتي انا، كرامتي معايا. لان الانسان بطبيعته عنده صورتين، صوره منه للاله
وصوره منه للاخرين. هل انت بتنفي دوت عن الانثى أنا ان مش- يكون عندها مش- ايجو عالي؟ عند الاثنين ايجو عالي. يعني بالعكس، يعني لا ينفع الزوج ولا الزوجه طبعاً. الاثنين يبقى عندهم ده ايجو عالي. بيحصل حرايق في البيت. الايجو اصلا ما بيرتاحش الا على النار لانه مش شيطان. فحتى تلاقيه كده تعالي هنا عملت ايه؟ والله ما قصدي، لا قصدك، كانه عايز يولع الدنيا. معايا؟ اللي عايش بشخصيه الايجو دايما ما بيحبش يبسط، بيتجنن لو حد بسط، لازم يضخم ويكبر المواضيع عشان يبقى في نار، يبقى عشان في يرتاح. حاجة. ايوه. طيب استاذه منى، مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ورحمة الله كل وبركاته. سنة وانتم طيبين. وانت طيبه. ممكن اكلم الدكتور؟ طبعا لا اتفضلي. مش ممكن. اتفضلي. معلش يا دكتور، والله هو انا الحمد لله جوزي مش متزوج عليا ولا حاجه، بس هو المشكله ان هو في واحد صاحبه متجوز على مراته. فانت خايفه منه بقى. هو كل ما بيحصل ما بيننا مشكله يقول لي والله لازم اتجوز. فخلاص انا اوريدي بقى في الحاله دي موجوده عندي. تمام. وكل ما طب هسألك يحصل سؤال ما بيننا مهم. حاجة هسألك سؤال بجيب مهم. المشاكل القديمه كلها هسألك سؤال مهم. وعدها. هقول لك سر كده للرجاله بس اعمليه، اسمعي كلامي. لما بيقول لك والله هتجوز عليكي، بتتنرفزي وتتضايقي ولا بتقولي له عادي براحتك؟ لا بس انا جوايا بكون زعلانه جدا. طيب. يعني انا مش ببين ده وبقول له مع السلامه، بس انا جوايا بكون زعلانه جدا. طيب حاضر، هقول لك تعملي ايه. هقول بس الرساله للرجاله اللي بيسمعونا، ويا رب يكون جوزك بيسمعني. يعني هشد شده ودن كده خفيفه شويه. ورساله ليكي اسمعيها بروقان، بس هبدا برساله للزوج او لكل راجل. لكل راجل، يعني انا اسف هبقى قاسي شويه في الحته دي. عيب عليك يبقى اله الكون مديلك بعض الصلاحيات او الامكانيات، وبالتالي تبدا تستغل هذه الحاجه اللي ربنا مديها لك علشان تتعب او تذل اللي معاك. هاسقطها لك من ناحيه تانية. تخيل بالظبط كده ان انا معايا فلوس وانت معكش. ينفع اقول لك انت اصلا مش عامل لي اللي انا عايزه؟ ما انا ممكن اجيب 10 زيك، انا معايا فلوس وانت ما تلزمنيش. ينفع اقول لك كده عشان ربنا مديني مال مثلا اقدر احقر منك او اقلل من قيمتك عشان النعمه اللي ربنا مديها لي دي؟ وبالتالي ده استغلال سيء، وده صدقني بيعود على صاحبه بخنقه والام من كل حاجه حواليه. لان كل الم بتعمله للزوجه باستغلال هذا الحق الديني بيعمل لك الم في حياتك وجحيم في المال، في العلاقات، في الامراض لا تتخيله. وبالظبط بيحصل لكل اللي بيهدد دايما مراته بالطلاق. اتحداك لو راجل بيهدد مراته بالطلاق كل شويه، يعني كانه ماسكها بايديها اللي بتوجعها معايا وعايش سعيد، اتحداك هتلاقي عنده مشاكل ماليه، مشاكل صحيه، مشاكل في كل حاجه، لانه استغل هذا الحق اللي ربنا اداهوله لاذلال طرف اخر. فانتبه، لان دي حته خطيره. تعالي بقى للستات. النقطه المهمه قوي ان انت سبحان ربنا كرمك لانك بني ادم على سائر المخلوقات. اوعي تكوني مفكره ان تكريمك او عدمه مرتبط بطلاق او جواز. الطلاق زيه زي الجواز بالظبط. مشكلتنا في مجتمعنا انه شوه وعمل نظره سلبيه للطلاق لكي يسلب من الانثى هذا الحق اللي ربنا مديهولها. لان الجواز في ديننا حريه. لو انا مش متقبل من حقي ان شاء الله لو بعد ساعه او مش هينفع اكمل. لكن مجتمعنا خلانا نعمل زي بعض الناس اللي اتشددوا وقالوا لا ما ينفعش طلاق، وان الجواز سجن، ما ينفعش الطلاق الا بمصايب او بكوارث، وده خارج عن الدين بتاعنا. وبالتالي الطلاق لا ينقص منك شيء، ولا الجواز بيزود نفسك ولا قيمتك شيء. قيمة البني آدم بتتاخد من إلهه مش من الطرف الآخر. لو الطرف الآخر حس إن قيمتك بتاخديها منه هيلعب الموضوع ده كويس قوي. وبالتالي المفروض إنه لو قالك هتجوز مش هتجوز ولا يحرك فيك شعرة. دي حاجة خاصة بيك أنت حر، وتكون نابعة من جوه بثقة ويقين بربي مش بأي حد تاني. أستاذة نسرين، مساء الخير. الو. أيوة اتفضلي يا أستاذة نسرين، سؤالك بقى سريعا جدا عشان الوقت. حضرتك بس كنت عايزه اسال استاذ احمد. اتفضلي. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. استاذ احمد، كنت بس عايزه اسال حضرتك، انا متجوزه بقالي شهر وانا عندي جوزي بيركز جدا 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 في كل حاجه. يعني ايه مركز في كل حاجه؟
يعني تركيز في كل حاجة. يعني مثلا لو نقلت حاجة من مكانها يلاحظ ان اتنقلت الحاجة دي. ممنوع مثلا اختلاط مع اي حد. تركيز بيبقى في ادق التفاصيل. تمام. التركيز ده عامل لك ايه بقى؟ هو خلي بالك، هقول لك حاجه مهمه قوي. هقول لك حاجه مهمه قوي. الشخص اللي مركز في كل حاجه هو اللي بيكون تعبان. انت بقى متقبله ده ازاي؟ مستقبلاه ازاي؟ تمام. والله اوقات بعدي الموقف، واوقات مثلا يعني اوقات مثلا بتعصب، او اوقات مثلا بتنرفز، وخصوصا ان هو طبعه جامد جدا. يعني مفيش حته مثلا ليونه او سهوله شويه في التعامل او كده. طيب انا بشكرك شكرا ياسرين، واسمعي طبعا الاجابه من دكتور عماره بعد يعني من خلال التلفزيون، بس عشان في ام سيد لازم بسرعه ونرد على الاثنين مع بعض. الاتصالات شويه عشان اقدر اجاوب على الاسئله. طيب ناخد طب نرد. طيب احسن عشان بس ما يبقاش اسئله كتير ونسيب الناس كده. ناخد ام سيد الاول عشان هي كانت قبلها. لا ما هي التليفون فصل. طيب حاولي تتواصلي معانا بقى. طب ممكن بقى معلش نهدي الاسئله شويه عشان نقدر نجاوب على الاسئله اللي جت. مبدئيا لو احنا عرفنا، ودي يمكن قاعده خلوها دايما حلقه في ذهنكم كويس قوي قوي قوي، الانسان بيبذل طاقات وجهد كبير جدا لتغيير الاخر. بيبذل جهد وطاقات كبيره قوي لتغيير الاخر، وفي الغالب ما بيعرفش يغيره. الاسهل منها 1000 مره انه يبذل 1% من هذا الجهد لتقبل الاخر. لو كلنا عملنا كده هنعيش في راحه وسعاده، لان كل انسان عنده سمات. انا المفروض هتجوزه، فانا عارف السمات ده من بدري. هما ليه فتره الخطوبه معموله؟ عشان اكون عرفت اكبر قدر من السمات. يعني فتره الخطوبه مش للحب ولا للكلام الحلو ولا للخروجات، للاسف زي ما بقى منتشر. فتره الخطوبه للتعارف ولاننا نعرف بعض اكتر وشخصيات بعض اكتر، عشان اشوف انا هينفع اتقبل ده واعيش معاه في بيت واحد ولا لا. طالما حصل وبقينا عايشين في بيت واحد، انت الان مخيره. اما انك، وده الاسهل والاحسن، انك تقولي خلاص هاتي ورقه وقلم كده واكتبي كل صفاته اللي مش عاجباكي، واكتبي قصادها كل صفاته اللي عاجباكي، وقولي هو ده جوزي اهو، انا هتقبله كده عشان اعيش مرتاحه. السلبي عنده كذا وقدامه الايجابي كذا. هتلاقي في الغالب طالما انت مستمره في الجواز ان الجانب الايجابي عنده مرضيكي، بس ناقصك تتقبلي الجانب السلبي. لو تقبلتي السلبي هتبقي مرتاحه جدا. هو بقى طول ما هو مركز هو اللي هيتعب. لو بدأ هو كمان يتقبل ويعدي ويفوت هيبقى هو كمان سعيد. بس خلي بالك، السعاده معديه زي ما الخنقه معديه. لو بقيتي انت سعيده بمنتهى السهوله هتلاقي تدريجيا بقى هو كمان بيستجيب ليكي، وبيبقى الدنيا بمنتهى البساطه بتتحل. بس الشرط انك ما تعلقيش سعادتك على انه يتغير. دي جزئيه مهمه قوي. عايز بس اقول حاجه نختم عشان الفقره بقى، لان يعني طيب. الخيانه اصلا كمصطلح انت رافضه. ما ينفعش اقول حد خان الا لما يعمل حاجتين. يا اما لو انا شاكك لو اديت له فلوس هيسرقها يبقى ده اسمه خاين، او ائتمنته على سر فخرجه ده اسمه خاين. ده مصطلح الخيانه معايا. خان حتى ما سموش خاين، او خان السر او خان الامانه، بس هو مش خاين. لكن اي فعل تاني بيتعمل اسمه اذنب وعمل ذنب، نتعامل بقى في اطار الذنب عشان اشيل نفسي من الموضوع. لان اللي هيسمي الاخر خاين والله هو اللي هيتعب، وبالتالي مش هيعرف يعالج الموضوع وهيقعد يزيد ويزيد ويتفاقم وهو مش واخد باله. أشكرك شكرا جزيلا دكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية وبالطاقة الحيوية. ومحتاجين حلقات تانية بحقيقي، يعني ازاي برضو نتعامل معاه بقى، نتعلم ازاي نتعامل مع هذا الشخص المذنب ده من جهة، وكمان صفته ايه قبل اصلا ما ندخل بقى، يعني سواء راجل او ست. بس احنا طبعا بما ان هي فاحنا بنتكلم على الرجاله تبقى هتعجب الناس ان شاء الله. ازاي بدل ما اقعد اعرف هو ايه واعمل تيستات واختبارات، لان ده لازم حد سايكولوجيست، ازاي اصلا يبقى مستحيل تتجوز حد كده. ايوه بالظبط، يعني نعرفه ازاي من الاول. إن شاء الله. بشكرك شكرا جزيلا يا دكتور. ولسه مكملين معاكم، وفقرتنا الثانيه طبعا النهارده هتكون ازاي بقى نتخلص من الطاقه السلبيه ونعيش حياه يعني ببعض التمارين، كمان تمارين تنفس وما الى ذلك، نعيش كده حياه جميله هاديه ولو للحظات هتعيشوها معانا. فقرتنا الثانيه هتكون فيها